السلام عليكم، صباح الخير عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين على خير او بخير، احوالكم واموركم مزيانه. فيديو جديد البنات ونهار جديد. اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد النهار اللي عامر من الصباح حتى الليل، واحد النهار اللي شتوي بارد. هذا وقيله اول نهار غادي نشارك معكم واحد النهار اللي بارد بزاف، يعني اكثر على الايامات العاديه، ولكن الحمد لله والشكر لله تحديتو ونوضت وتولت داري، وزيد على ذلك غيرت الديكور ديال المطبخ ديالي. البنات قبل ما ننسى غادي نبدا، اول حاجه غادي نقولها لكم هي انكم غادي تدعيوا عفوا مع واحد السيده، واحد المتتبعه ديالي ولا الصديقه ديالنا في القناه. مسكينه دخلت لعندي الانستغرام وبغات تطلب منكم البنات انكم تدعيوا مع الام ديالها بالشفاء العاجل. هنا كنقول الله يشافيها ويعافيها ويشافي جميع مرضى المسلمين يا رب. البنات واحد النهار صباح الشتاء تبارك الله، هذا روتين ديال يوم الاحد. غادي نوريكم الروتين ديالي كيفاش كيدوز اولا نهاري كيفاش داز. طبعا دائما غادي نبداو نهارنا، نبداوه بذكر الله ونبداو بسم الله، توكلنا على الله، اللهم صيبا نافعه. طبعا حيت الشتاء، ودائما كنوصيكم ملي تكون هاد الشتاء اللي في قلبها شي حاجه تدعيه الله عز وجل، حيت الله سبحانه وتعالى كيستجب الدعاء دابا. بما ان هاد الشتيوه البنات ضروري ومؤكد من الخبيزه ديال الشعير اللي عجنت معكم والزيت بلديه، حيت صراحه البنات هاد الجو كيحتاج غير الزيت كويس ديال اتاي، مي حنا ما كنشربوش اتاي في الصباح حتى العشيه. اذا غادي نعمل كاس ديال القهوه. شكرا بزاف على التعاليق ديالكم، شكرا بزاف على طبعا الراي ديالكم في ركن القهوه ديالي. بزاف ديال البنات قالوا لي سهام جاك ركن القهوه مشارجي. ما كتبتوش يا البنات، بكل صراحه باش نكون صريحه، ركن القهوه جا مشارجي. اذا فكرت جلست مع راسي، قلت غادي نعمل واحد البلاكار تما هو اللي غادي نعمل فيه ركن القهوه. عطيت البلان للنجار، اون فوا غادي يوجد غادي نشاركو معكم. ودابا حيدت هذيك الماكينه ديال البيم اللي قلت لكم الصراحه ديال الله ما كانش عمليه بالنسبه لي. هذه لا، هذه عمليه، حيت القهوه ديالها سخونه بزاف. بالنسبه للناس اللي كتعجبهم القهوه دافيه ولا بارده، هذيك ديال البيم غادي تعجبكم البنات، حيت هي زعما قهوه ديالها مزيونه. ولكن اللي كيحب القهوه سخونه في حالي شويه ما غاديش تعجبو بزاف. مهم هنا غادي نعمل كويس ديال القهوه ليلي وللزوج ديالي، بما انه اليوم غادي نفطروا مجموعين. اليوم لمه العائله او لمه الاسره الصغيره، ما احلاها. دائما البنات نحاولوا ما امكن اننا هذاك النهار اللي كيكون كاملين بينا مجموعين في الدار، يعني اطفالنا والازواج ديالنا، يكون واحد النهار مميز لنا. نحاولوا ما امكن نخلقوا جو لطيف جميل بسيط. كيف ما كنقول لكم انا دائما غادي تشوفوا في الفيديوهات ديالي انني ما كنكلفش على راسي، ماشي كنتصنع باش انني نصور واحد لا فيديو اولا خصني نوجد واحد الفطور اللي هو فاخر باش هكذا يعجبكم. لا البنات كنبارطاجي معكم البساطه ثم البساطه. بزاف ديال الناس كيقول لي اين هي البساطه في قناتك؟ البنات راه كاينه البساطه، الناس اللي عينهم بسيطه راه غادي يشوفوا البساطه في الحياه ديالي. ماشي البساطه هي انك تكون واحد الانسانه يعني زعما راه عندك متطلبات الحياه وراك ما عايشاش بسيطه. لا، البساطه هي كتكون في التفكير، البساطه كتكون في الحياه اليوميه، كيفاش كتدوز نهارك. حيت بزاف ديال الناس كيمشيو كتار من جهدهم، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. دائما البنات القناعه ثم القناعه ثم القناعه. علاش نشوفوا الناس اللي فوق مننا؟ لا، نشوفوا الناس اللي تحت مننا، نشوفوا هذوك الناس اللي مساكن دابا البرد قارس وهما ما عندهمش الاغطيه، نشوفوا هذوك الناس اللي دابا مساكن البرد وهما ما عندهمش السقف باش يتغطاو. ونشوفوا لا هادو ما كنشوفوش فيهم نهائيا، ولكن الناس اللي فوق كنشوفوا فيهم وكنقولوا علاش حنا ما وصلناش. ما يمكنش البنات، ماشي هذه هي الحياه، ماشي هكذا ماشي هكذا الله سبحانه وتعالى وصانا. يعني وصانا نحسوا بالفقير قبل ما نشوفوا الغني. اذا حسينا بهذاك الفقير غادي تكون عندنا واحد القناعه، واحد راحه البال كبيره في القلوب ديالنا. من هنا غادي تنطلق واحد الحياه جميله وبسيطه مع الاسره ديالنا، مع الاطفال ديالنا، مع الازواج ديالنا، مع الوالدين ديالنا. البنات كل وحده فينا كتطمح انها توصل، كتطمح انها تكون دار متيوله، كتطمح انها ت... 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 تجدد في الحياه ديالها، اولا تنتج تكون مرأة منتجه. علاش لا؟ حتى حاجه ما بعيده عند الله. ماشي كلشي كيجي بالساهل البنات، لا، اذا ما كافحتي وما وقفتي ما عمرك غادي توصل لديك المراد ديالك. اولا واذا قلتي لا ما نعملش هذا العام حتى العام يجي، هذا العام عندي الشغالات، هذا العام عندي الاطفال، هذا العام لا تؤجل عمل اليوم الى الغد. دائما حاول ما امكن انك تكون مرأة مفكرة
مدبره في المنزل ديالك. شحال من وحده تبارك الله ما شاء الله كتخرج من يد صنيعه غزاله، سواء كانت طرس، خياطه، حليوه، كيكه، ولكن جالسه. شنو كتستنى؟ واش كيجي شي واحد يدق بابك؟ لا نهائيا. اذا ما كنتيش امراه عازمه وباغه انك توصل، حتى واحد اختي ما غاديش يدق بابك. هنا كنقول لكم كل وحده فيكم عندها طموح، كل وحده فيكم باغه توصل، تنتج ولو من القليل. شحال من وحده تبارك الله كتخرج من يد داك الشيء غزال ديال مخدات ولا طرز بحال اللي قلت لكم. شحال من وحده تبارك الله كتكون طرازه، ولا هذوك الناس ديال الرنده، ولا شحال من وحده قادره انها تعطي مثلا في مجال ديال الحلويات، اولا كتستنى مثلا شكون يدق بابها. لا، ما بقاش هذاك الوقت البنات اللي غادي يجي شي واحد ويدق بابكم نهائيا. انتي ننتج وبارطاجي وعزم وتوكل على الله عز وجل، والدعاء ثم الدعاء ثم الدعاء. صراحه ديال الله حتى حاجه ما كتجيب السهل، حتى حاجه ما كتجيب السهل. كافح باش توصل، باش تغير من حياتك. البنات بزاف ديال الناس كانوا بساطين وتبارك الله ما شاء الله بفضل المراه راه وصلوا. يعني المراه راه ما تستاهنش براسها، راه تبارك الله ربي عطانا واحد القوه نقدروا نقولوا زايده على الرجال. علاش؟ حيت حنا اللي كنتحملوا الم الولاده، حنا اللي كنتحملوا اللحم ديال 9 شهور، حنا اللي كنتحملوا الفياق بكري مع الاطفال، حنا اللي كنتحملوا التربيه ديال الاطفال وكل شيء. اذا ما نقدروش اننا نتحملوا اننا نوصلوا. كنعرف نساء تبارك الله كانوا بساطين ووصلوا، البنات وصلوا بزاف. انا هنا اختي كنقول لك ما تهملش راسك وما تحسش براسك بانك غير منتجه. اول حاجه الانتاج شنو هو؟ انك تربي ولادك تربيه حسنه، هذه بعدا اول حاجه. والانسانه اللي باغه انها تنتج في حياتها وباغه انها توصل لشي حاجات، راه بيدها انها توصل. كنقول لكم يعني شوفوا، انا مثلا لو كنت استسلمت من المره الاولى ما كنتش غادي نمشي في هذه القناه. يعني الصراحه ديال الله عملت قناه وحده ومشات لي غلقالي اليوتيوب. اذا تما كنت غادي نقول صافي ستوب، ما غاديش نقدر انا نكمل. ولكن لا، كافحت وزدت وحاولت نجتهد وعملت قناه اخرى والحمد لله مشى. يعني هادشي بفضل الله عز وجل وبفضلكم نتوما. المهم البنات هنا غادي نركبوا هاد الليط، غادي نغير الديكور ديال المطبخ ديالي، واحد التغيير نتمنى انه يعجبكم. المهم البنات هاد الليط راه كيتباع المترو، كيتباع واقيلا 20 درهم ولا 15 درهم. غادي نعملو تحت البلاكار باش يعطي واحد الرونق جميل للمطبخ ديالي، غادي يعطي واحد الاضاءه، غادي يعطي واحد المنظر غزال. وهنا طبعا بما انه يوم الاحد هذا غادي يكون بالتعاون ديال الزوج ديالي. صراحه البنات بكل صراحه انا في هادشي هذا ما كنفهمش نهائيا، ما كنقدر نلصق سيليكون، ما كنعرف نحفر الكوادرو، ما حتى شي حاجه. اذا ملي ما كانش الاخ ديالي ولا الزوج ديالي ما غاديش نقدر نعمل هادشي. انا نعرف انني نعمل شغل الدار، ولكن ملي كنوصل لهادشي هذا كنقدر نعطي الاراء ديالي. مثلا هذه خصها تكون هنا، وهذه خصها تكون هنا، وهذه خصها تكون هنا. ولكن الرواق البنات راه في بعض المرات ما كنقدرش انني نعلقو، حيت ما نكذبش عليكم هادشي كيجيني شويه صعيب عليا. المهم كل وحده فينا وفين كتعطي، كل وحده فينا وفين كتعطي. كاين تبارك الله امراه ب100 رجل، يعني كاينه امراه اللي كتقدر انها تبارك الله تصبغ، وكتقدر انها تحفر هذا، وتقدر انها تعلق، وتقدر بزاف ديال الحاجات تبارك الله عليها. شابو ليلى. وكاين امراه في حالي كتستنى طبعا الزوج ديالها ولا الاخ ديالها هو اللي يعمل هادشي هذا. المهم هنا البنات غادي نوريكم كيفاش كيشعل من بعد ما لصقناه بالسيليكون. ها هو البنات كيعطي صراحه واحد النتيجه غزاله، وكيزيد واحد الرونق جميل للمطبخ، كيجي متيول هكذا، كيجي تحت بلاكارات. يعني اللي عندها شي بلاكار راه ماشي غالي البنات، ما كيتقامش غالي نهائيا. انا هذا كامل تقام عليا واقيلا 35 درهم ولا 40 درهم. وصراحه راه عملي، ما عندوش من صراحه كيتشعل، غير هذاك البريز هو اللي يعني ملي كتبغي تشعلو كتخشيه تما. وها هو البنات شوف صراحه كيفاش كيجي الشكل ديالو مزيون. دابا ما غاديش يبان لكم مع الاضاءه، ولكن بالليل غادي يبان كثار ان شاء الله. غادي نحاول نطفي الضوء. هنا طفيت الضوء ووريتكم شويه كيفاش كيبان، ولكن باقي الاضاءه داخله، حيت نتوما عارفين الضوء ديال النهار ماشي هو الليل. سبحان الله كل حاجه ووقتها. ودابا البنات غادي نبدا على بركه الله في تغيير ديكور المطبخ. دائما تغيير الديكور كيف ما كنقول لكم، ولو نهزوا هاد الحاجه وننزلوها بلاصه اخرى، وهذيك الحاجه نرجعوها بلاصه اخرى عفوا، كتحس بالراحه، كتحس بان العين كتغير. ماشي بالضروره اننا نخرجوا ونمشيو ونشريو اشياء باش هكذا نحسوا براسنا بدلنا. لا، انا هذه طبيعه فيا من دائما. يعني الحاجه ديال المقعد كنجيبها للمطبخ، والحاجه ديال المطبخ نقدر مثلا محيبق، ماشي هادو ديال التوابل ولا لا، او الحاجه ديال غرفه النوم نخرجها للسيجور. هكذا كتحس بتغيير جميل في البيت ديالك. وشحال ما كان هذا التغيير دائما، يعني كل اسبوع، شحال ما كتحس براسك انك كتدخل شي دار اللي هي مبدله.
شحال ما انك كتحس بالتجديد في دارك. هنا البنات هذه غادي نعمل عليها هذوك ديال الزيت وغادي نعمل عليها هذوك ديال الملح، ولكن نتوما عارفين الخشب دغيا دغيا كيتوسخ. غادي نضطر انني نغلفو بهذا الورق اللي كنت شاركته معكم ب 15 درهم كيتباع في كاسابراتا. غادي نغلفوه. هذيك كنت وريت لكم مع ركن القهوه، كنت باغا انني نعلقها في الحائط، ولكن صراحه ديال الله ما كنبغيش نثقب الزليج نهائيا اولا نحفر في الزليج. كنقول انني كنضيعو صافي. هنا دفعت واحد البلاكار عند اولا واحد الشكل ديال بحال الفيترينا عند النجار، غير غادي يخدم لي، يعني ما غادي نتقبلها في الحيط ما حتى شي حاجه، غادي تنزل فوق البوطاجي باش هكذا البوطاجي ديالي ما يجيش مشارجي بركن القهوه. غير توجد نشاركها معكم ان شاء الله يا ربي. المهم انا عطيتو البلان وغير توجد غادي نوريها لكم. هذه كيف ما قلت لكم كنت فكرت انني نحفر لا، ولكن لا، قررت انني ما غاديش نحفر في الزليش حيت يقدر ان ما يعجبنيش داكشي ونزولو. هذا هنا قررت غادي نعملها غير هنا فوق البوطاجي وننزل عليها الاشياء اللي غادي نحتاج قرابين، يعني هكذا الزيت، هكذا المليحه، تغيير وصافي، تغيير بسيط، ما نخليهاش جالسه، يعني ما نخليهاش غير مخبعه، نستغلها. هنا شوفوا من بعد ما غلفتها هذا الورق عملي بزاف، يعني هكذا ملي غادي يتوسخ ولا يتيدم نحيدو ونعاود نرجع نعمل واحد اخر. هنا البنات غادي ننزلو وغادي نعمل عليه هكذا مليحه كيف ما قلت لكم. هادو البنات هادوك القريعات اللي كنت شاركت معكم في المشتريات ديالي، عملت فيها وحده زيت المائده، وحده طبعا غادي نعمل فيها زيت الزيتون، وهكذا باش نضيف واحد الرونق جميل اولا واحد الشكل متيول لهاد ليطاجير ديالي. غادي نعمل هذا محبق باش هكذا يكون واحد اللون الاخضر. شوفوا البنات شحال ما كانت الكوزينه ديالنا فيها الخضوره شحال ما كتفتح النفس، يعني انا كيعجبوني هاد المحبقات بزاف. حبذا لو انهم كانوا ديال بصح ماشي اصطناعيين، كيكونوا احسن، كيزيدوا يعطيو رونق جميل حيتاش كيمشيو كيكبروا، كل ما كبروا كل ما كيزيدوا جماليه للمطبخ. ولكن اختكم كما العاده باقي ما تعلمتش النباتات، باقي شويه شويه. راه كان بحث البنات ماشي جالسه، كان بحث واي حاجه شفتها كندونه في الاجنده ديالي باش هكذا ان شاء الله يا ربي ملي نبدا نعمل النباتات في الدراسه ديالي غادي نكون تعلمت واحد شويه. بالنسبه للعجانه غادي نرجع الركن اخر كيف ما كتشوفوا، ما غاديش نخليها تما. البنات الحياة اليومية بغات التغيير، بغات التغيير في الروتينات اليومية ديالنا، نخلقوا واحد النهار اللي تكون فيه واحد اليوم مغير، واحد النهار اللي ننشطوا به مع الأطفال ديالنا مع الأزواج ديالنا، نخصوا واحد النهار اللي يكون فيه المرح والضحك واللعب، علاش لا، التسلية. الروتين ديالنا حتى هو خصو يتغير، ما يكونش داك الروتين اللي دائما كل نهار كيتعاود بنفس الشيء. تغيير الأشياء في المنزل، يعني نهزوا هذه ونرجعوها لبلاصه هذه والى اخره، يعني نبدلوا، حتى هو كيحسس العين ديالنا بالتغيير. يعني شحال ما غيرنا شحال ما كنرتحوا في الروتينات ديالنا، شحال ما كان الانسان كيجدد في الحياه ديالو شحال ما كيحس انه كيبدا حياه جديده. ولكن اذا كان داك الروتين المستمر المتكرر كل نهار ما كاينش فيه التغيير، ما كاينش فيه المرح، ما كاينش فيه الحيويه في الحياه، سبحان الله كتحس بالملل، وهكذا كيوقعوا مشاكل زوجيه ومشاكل مع الاطفال والنرفزه والعصب. وهذا يعني البنات نحاولوا ما امكن اننا نبسطوا حياتنا، شحال ما بسطناها وشحال ما عشناها كيف ما بغات تعيش طبعا بما يرضي الله، هكذا غادي نكونوا مرتاحين بزاف. المهم هنا وريتكم المطبخ ديالي كيفاش عامل، حاولت ما امكن انني نخرج برا ونصور لكم. كيف ما كتشوفوا ركن القهوه راه نقصت فيه، خليت غير هذاك البلاطو وخليت هذيك العصاره ديك الكرونا وصافي. وهنا طبعا الشميعه باش هكذا تسف الروائح، كيف ما كنقول لكم دائما الشمع من بين الاشياء اللي كتحيد الروائح من المطبخ هو الشمع، كيسف عفوا هذاك الروائح اللي كتكون في المطبخ ديالنا. هنا طفيت الضوء وغادي نوريكم المطبخ ديالي كيفاش جا. كنتمنى من كل قلبي ان يكون هذا التغيير البسيط عجبكم. يعني فكره خديتوها انكم تغيروا في المنازل ديالكم، ودابا حان الوقت باش نخرج للسيجور. واخا الشتا والبرد اختكم ما كتستسلمش. علاش؟ حيت اذا استسلمت وجلست وعملت بطانيه وخليت هادشي كامل هكذا
غدا غادي يقدر يصبح حتى هو البرد، عاود غادي نبقى هكذا، بعدو يقدر انه يصبح البرد، عاود غادي نبقى هكذا. اذا مادام نضت وتحركت وتوكلت على الله عز وجل وهكذا الدوره الدمويه تحركت، غادي نوض نداري ونقيها ونرجعها هي هذيك. وهاد ديك الساعه نجلس ونتفرج، نشعل التلفاز، نعمل واحد الجو اللي هو مريح. طبعا دائما ملي كيكون الجو ديال الشتاء او الجو ديال البرد كيعجبني بزاف نشعل هاد الشموع، كنحس بديك، كنسمع ديك الصوت ديال الشتاء والشميعات هكذا، كتحس بواحد الراحه، وهكذا كتعطي الراحه حتى الاطفال ديالك وحتى الزوج ديالك. يعني كيكون واحد البيت مريح سبحان الله ملي كيكون فيه الشمع. انا غادي تشوفوني انا واحد الانسانه كيعجبني الشمع بزاف بزاف بزاف. ما عرفتش واش كاينه شي وحده بحالي، اذا كانت كاينه شي وحده بحالي تخليها لي تحت في لي كومونتير. صافي البنات، هنا الحمد لله والشكر لله داري مجموعه، بقات غرفه النوم حيتاش الاطفال كانوا جالسين فيها وخفطروا، دخلوا هكذا تكمشوا في التيتانيات ديالهم. صراحه ما غاديش نحايد لهم هاد الكورتات اولا هاد البطانيات، حيت ملي كيجيو ينعسوا كيجبروا فراش بارد بزاف. اذا غادي نحاول نغطيه هكذا باش ملي يدخلوا يجبروه سخون واحد شويه. صافي البنات، دابا حان الوقت باش انني نمشي للحمام ديالي نبدل الفوط، عزكم الله، ندوز دويزه عليه بالشفاف، نعمل هكذا ديك الماء اللي كيكون في الحمام اولا هذاك ديال لاشاس اعزكم الله. وصافي غادي نكون ساليت نهاري اولا ساليت الروتين ديالي، نرتاح واحد شويه، ومن بعد غادي نمشي باش نتسخر، حيت ضروري يوم الاحد كيكون ناقصك بعض الاشياء، ما كاينش شي نهار اللي غادي يمكن انك تخرج فيه. هذا هو النهار اللي كنخصص انني نخرج فيه ونتسخر مع الاطفال، بما انني تسالى الصابون ديال الاله ديال تنظيف الملابس. غادي نمشي وغادي نشوف واش كاين شي تخفيضات هكذا في مرجان، اذا كانوا شي تخفيضات نحاول انني نشاركهم معكم ان شاء الله. علاش لا، بزاف ديال المرات حيتاش كيعجبني انني نشري الصابون هكذا من مرجان اولا من اسواق السلام اولا من هذا. علاش؟ حيت كيكونوا عاملين دي برومو بزاف هكذا في الصابون ديال الاله ديال تنظيف الملابس. المهم غادي نمشي على بركه الله، غادي نديكم معايا. طبعا هنا غادي نديكم غير جوله خفيفه تشوفوا الجو كيفاش عامل، الشتيوه والبرد. اختكم لا تستسلم نهائيا، يعني الاستسلام اذا استسلمنا غادي نكونوا كنعليو ديك الرايه البيضاء. لا، خصنا نبقاو دائما نساء مكافحات، كيف ما كان الوقت وكيف ما كان الزمن وكيف ما كان الجو، ضروري ومؤكد اننا ننتجوا في اليوميات ديالنا. هنا البنات حنا وصلنا المرجان، غادي نشوف واش كاين شي تخفيضات ونرجع معكم. جبرنا تبارك الله الدنيا عامره، وعجبني عاملين واحد التخفيض غزال في الصابون هذا ديال اريال اللي بديك الرائحه ديال داوني، جوج كل وحده فيها 4 كيلو ونص، عاملين لهم 149 درهم. غادي نديهم حيتاش الصراحه عرض مغري، وغادي نزيد معاهم هذاك اومو ديال ليكيد. علاش؟ باش الاسود البنات الملابس السوداء كنعمل لهم شنو اسمه صابون ليكيد، والملابس البيضاء غادي نضطر انني نعمل لهم هذا اللي بودره، حتى هو مزيون. ما كنبغيش نستعملوا الملابس السوداء حيت كيخلي فيها هكذا شنو كيقولوا كيخلي فيها الطوابع بويض. وصافي هادو الصراحه اللي كناقصني غير الياغورت الاطفال والصابون. هادشي اللي غادي ندير. غادي ندير الشطائر ديال الخبز ديتو، وغادي نمشيو للدار. تبارك الله البرد هنا غادي نوجد لهم واحد العشاء خفيف او العشاء وغودي، يعني جينا ماشي معطلين دغيا مشينا المرجان تاخرنا ورجعنا. غادي نوجد لهم شنو غادي يتعشاو وصافي، وغادي نديهم بلاصتهم. بالنسبه للصابون ان شاء الله يا ربي فيديو اللي ماشي غادي نشاركو معكم، نقول لكم نوريه لكم هكذا وتشوفوه، اولا نوريكم صابون اومو هو اللي ما وريتو لكم شي، شريت اومو هذاك ديال ليكيد نجربوا نقول لكم واش مزيون ان شاء الله يا ربي. وصافي هاد السوينيه البنات بغيت انني نشاركها معكم، عجبتني شريتها ب5 دراهم صراحه ثمنها مناسب ومزيونه. هكذا غادي نكون كملت معكم الروتين ديال اليوم البنات. حاولت ما امكن انني نعمل لكم روتين كامل ديال يوم الاحد كيفاش بدا من الصباح حتى الليل، هكذا تاخذوا واحد الافكار طبعا. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى من كل قلبي انه يكون نال الاعجاب ديالكم. طبعا استفدتوا منه وديتوا منه بعض الافكار. كنضرب لكم موعد في فيديو قادم، كنقول لكم مع السلامه، احبكم في الله. ما تنسونيش البنات باللايكات ديالكم والكومنتات ديالكم الرائعه، وطبعا بارطاجيو القناه مع احبابكم واصحابكم، هكذا تعم الفائده وتكبر القناه. ولكم جزيل الشكر. ونسيت ما قلت لكمش، لاول مره شافت قناتي كنقول لك حبيبتي اشتركي. السلام عليكم البنات.